رقصنا بيلا عبيد بعيد ميلادها 79 برفقة صفية العمري ورانيا فريد شوقي وبوسي شلبي والأصدقاء العمر كله. بتمنى يعجبكم الفيديو. كانت معكم أنا هيك مع دادو.